واش فخبارك بلي اقدم اماره مغربية 100% كان عندهم القران الخاص بهم؟ Spoiler alert، كان بالامازيغيه. شكون هما البرغوثيين وشنو حكاية هاد الامارة المنبوذه ديال المغرب؟ ما بين بورغراغ وام الربيع، في المنطقة اللي كتعرف تاريخيا بمنطقة فزاز، هنا فين تاسست الامارة البرغواطيه. كيف ما شفنا مع بعضياتنا في الفيديوهات اللي قبل، من مور الانتفاضة الامازيغية اللي وقعت في المغرب الاقصى ضد الخلافة الاسلاميه، بزاف ديال الامارات الصغار تاسسوا. وحده من هاد الممالك الصغيرة اللي تاسات هي الامارة البرغوثيه. الامازيغ ديال سيدي مصموده قرروا انهم يكونوا الامارة ديالهم والحكم الخاص ديالهم. في 744 اسسوا الامارة البرغوثيه في الساحل الغربي ديال المغرب، في جهة تامسنا، ما بين سلا واسفي على حسب بعض المؤرخين. راس الحربة ديال الامارة البرغوثيه هو طريف. هذا الطريف كان كيعلن على راسو انه نبي، اللي هو المهدي المنتظر، وباللي كيهبط عليه الوحي. كان كيزعم انه كيهبط عليه الوحي، وداك الوحي اللي كيهبط عليه الف قران جديد بالامازيغي. Donc هنا كنهضروا على تاليف قران جديد، ماشي الترجمة ديال القران اللي كان déjà. هذا الكتاب للاسف اليوم مفقود، ما يمكنناش نقراوه، ولكن على حسب بعض المراجع كنلقاو ان كان فيه على ما يبدو 80 سوره. بعض السورات اللي كانوا فيه كانوا ايضا في القران العادي، يعني سورات عاديه، ولكن كانوا ايضا سورات مؤلفه، يعني سورات جديده، بحال مثلا سورات ابليس وسورة الديك. كان عندهم ايضا في الدين ديالهم 10 ديال الصلوات، 5 في النهار و5 في الليل. الصيام كان في رجب ماشي في رمضان. الاذان كان كيدار بالغوته ديال الديك، والحوت كان لابد خاصو يتذبح قبل ما يتكال. من مور طريف جا صالح ابن طريف، ومن مور صالح ابن طريف جا ولدو الياس ابن صالح، ومن بعد خلفاء اخرين. هاد الخلفاء قدروا يحافظوا على استقرار الامارة 3 القرون، من 744 حتى 1053. هاد الامارة ممكن الوصف ديالها كاتحاد قبلي ديال بزاف د القبائل: مطمطه، طواغره، زناته، صواغه ومطغاره. البرغواطيين عاصروا وتعايشوا مع بزاف ديال الامارات اخرين، بحال الامارة الادريسيه، الادارسه. الادارسه داروا عليهم الحرب بزاف، يعني هاجموهم بزاف ديال المرات، ولكن عمرهم البرغواطيين عمرهم ما طاحوا على يد الادارسه، حتى جاو المرابطين ومحاو البرغواطيين في واحد المعركة اللي مات فيها ابن ياسين، اللي كان قائد مهم عند المرابطين. قولوا لي كي جاكم هادشي؟ هاد الامارة جد مثيرة للاهتمام بهذه الديانة الغريبة اللي كانوا متبعين. قولوا لي في التعليقات ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاية على امارات نكور. Bye.